إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الطلبة ويا أيها الأفاضل، هذا من حسن حظنا أن الله تعالى وفقنا للاستماع بمناسبة أداء يوم الجمعة وصلاة الجمعة، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى يؤتيه من يشاء. أيها الناس ويا أيها الطلبة، هل تعلمون من أنتم؟ وهل تعلمون عن مكانتكم؟ وهل تعلمون في أي منزلة أنتم؟ وهل تعلمون في أي مرتبة أنتم؟ وهل تعلمون لما أخرجتم؟ وهل تعلمون لما بعثتم؟ نعم أيها الطلاب، كثير من الطلاب الذين لا يعلمون مكانتهم المرموقة وأهدافهم السامية وأغراضهم النبيلة ومقصد الإخراج ومقصد البعثة. من أجل ذلك إن حياتهم وأوقات حياتهم تذهب سدى، لأنهم ما نصبوا أمام أعينهم أي هدف. لذلك لا يسعون أي سعي نحو تحقيق أهدافهم. ولا طالعتم القرآن الكريم والأحاديث النبوية والأقوال التي صدرت عن النبي صلى الله عليه وسلم التي تدل على مكانة الطلاب وعلى مكانة التلاميذ وعلى مكانة الذين يحصلون على العلوم النبوية، تدل على أن مكانة طالبين القرآن والأحاديث النبوية أفضل من مكانة كل طالب يحصل أي علم. إن النبي صلى الله عليه وسلم شبه طلاب القرآن والأحاديث النبوية بالمصابيح، بالشموس البازغة، بالكواكب النيرة. فأيها الطلاب، أنتم مصابيح هذه الأمة، أنتم كواكب هذه الأمة، أنتم شموس هذه الأمة. لو غربت شموس هذه الأمة غربت هذه الأمة، وأنتم شموسها، فلماذا لا تسعون لإشراق هذه الأمة أيها الطلاب؟ فلماذا لا تبذلون عناياتكم وتبذلون وتعطفون عناياتكم إلى الوظيفة التي ألقيت على كواهبكم؟ ورغم ذلك أنتم تعلمون أن مستقبل هذه الأمة معقود بناصيتكم، وأنتم غافلون عن مسؤوليتكم
قواعدكم القوية أيها الطلاب. فما هو السبيل الذي نختاره لتقديم هذه الأمة المسلمة الباعثة إلى الازدهار والتقدم؟ فما هناك إلا سبيل واحد، وهو التمسك بشريعة الله والاعتصام بحبل الله وتحقيق الآمال التي فارقنا أموالنا وآباءنا وأمهاتنا لأجلها. فالله سبحانه وتعالى يعطينا أمنيتنا إن شاء الله تعالى.